ما زلنا مع تصديراتك احلام، caftan. caftan مغربي. Les caftans مزيان، كثرتي لها les caftans، عرستي تبغي les تبغي les caftans. caftans، شفتها تبغي les caftans، جبت لها deux caftans. Très bien. هذا caftan مغربي، قطيفة royale كما كتشوفي، معمر في les manches. اللي بعده. تخيطوهم هنا ولا كيفاش؟ اه، كل شيء نجيبوه، كيما الوهراني نجيبوا القماش تاعو من دبي نخيطوه في وهران، ال caftan نجيبوه من المروك، و les soieries نجيبوهم من دبي، mais مش تاع la Chine ولا تاع الترك، تاع كوريا. كل وقت تاع كوريا، الله Oui. يبارك. المروك، c'est pour ça Casablanca. Oui، هذاك هي. اللي بعده. وعندنا les caftans aussi. نشوفوا. Oui. Caftan، caftan خدمة اليد ولا؟ Oui، خدمة اليد spécialement marocain. صحة. هاي عندنا اللي يحب الثقيل واللي اللي بعده. زور بوتيك واحد اخر. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله أهلاً، وبركاته. كيف لاباس؟ لاباس؟ غاية؟ غاية، مرحبا بكم. الله يسلمك، ربي يخليك. عروس ازياء عروسة البحر. أزياء عروسة مرحبا البحر، بكم الله في يبارك. بني صاف. عندنا deux magasins، المحل هذا numéro 1 عندنا فيه trousseau تاع mariée، فيه les caftans marocains، زهاج تاع العروسة من اللي بعده. وهاد les caftans est-ce que تخدموهم ولا من تجيبوهم؟ نخدموا، نجيبوهم من المروك اختي. Les caftans من مروك. المروك. اللي بعده. Presque كاين كاع les ولايات، كاع les régions في l'Algérie. كاين في تاع la Kabylie، كاين la tenue tlemcénienne، كاين l'algéroise، وكاين des tenues marocaines aussi. هادو تاع العماريه؟ هادو العلامات اللي يخدموا بهم النقافات. نهار العرس ان شاء الله. وهذه العماريه شفتها انا من هيها، genre tellement شابه وتبري vraiment تاتاشي. الله يسلمك. قاعدة الحنه. قاعدة تاع الحنه، donc الحنة فيها كلش راني نشوف. قاعدة الحنه. فيها هذا ال truc اللي يكون من موراها باش يديكوري. Oui. ودير العروسه.